أفضل 8 أفلام مصرية جديدة في 2026. في فيديو النهاردة هشارك معاكم قايمة بتضم أهم 8 أفلام مصرية جديدة واللي صدروا في 2026 وموسم رأس السنة بالتحديد، والأفلام دي يستحقوا طبعا يكونوا من ضمن قائمة مشاهدتك السنة دي. بس في البداية برشح ليك موقع موفيبيديا، وده موقع ترشيحات أفلام ومسلسلات خاص بينا ومتميز ورائد في نوعه، واللي أكيد إنه هيعجبك. وما تنساش برضو تصلي على النبي، ويلا بينا نبدأ قائمتنا. رقم واحد معانا في القايمة هو فيلم كولونيا، الفيلم اللي تصنيفه دراما وإثارة نفسية. الفيلم قصته بتدور في ليلة واحدة متوترة بتجمع ما بين ابن متمرد وأبوه اللي فاق من غيبوبة بعد غياب طويل. المواجهة ما بينهم بتفتح ملفات قديمة وأسرار عائلية مدفونة بتطلع لأول مرة، وكمان خلافات بتنفجر. ووسط الضغط النفسي ده كل واحد فيهم بيحاول يصفي حساباته ويصلح أخطائه. الفيلم من إخراج محمد صيام، ومن بطولة أحمد مالك وكامل الباشا وميان السيد وعابد عناني ودنيا ماهر. انت اللي مش شايف حاجه. شوف الحقيقه. ورقم اتنين معانا هو فيلم جوازة ولا جنازة، الفيلم تصنيفه كوميديا ودراما اجتماعية. الفيلم قصته بتدور حوالين تمارا اللي بتوافق إن هي تتجوز حسن كصفقة تبادلية علشان تنقذ عيلتها المفلسة، ولكن العيلتين بيقضوا أسبوع في منتجع علشان يحضروا للجوازة دي، وبسبب الفوارق اللي ما بينهم بتنفجر سلسلة من المواقف الكوميدية الساخرة. ولكن فجأة كل الأحداث بتتقلب لما بيتوفى شخص في الوقت ده. الفيلم من إخراج أميرة دياب، ومن بطولة نيللي كريم وشريف سلامة ولبلبة وعادل كرم وانتصار ومحمود البزاوي. حسن الدباح العريس. انا مش ميسيو، انا جزار، بحب ضيوفي في فرحي ياكلوا انضف حاجه. ورقم 3 معانا هو فيلم إن غاب القط، الفيلم تصنيفه كوميديا وجريمة، وقصته بتدور حوالين زين، وده أستاذ تاريخ هادي. حياته بتتقلب لما بيظهر أخوه التوأم زياد، وده لسه محترف وبيسبب له مشاكل بسبب الشبه الكبير اللي ما بينهم. فزين المدرس بيتورط غصب عنه في سرقة لوحة نادرة من متحف، ومن هنا بيدخل في دوامة عصابات ومطاردات غير متوقعة. الفيلم من إخراج سارة نوح، ومن بطولة آسر ياسين وأسماء جلال ومحمد شاهين وسماح أنور وعلي صبحي وكارمن بصيص. في بداية الأمر أنا كنت متوجسة، وهو بقى زقني بكل قوته على الترابيزة، فلما فقت كانت اللوحة اختفت تماما. يا لهوي. ورقم 4 معانا هو فيلم خريطة رأس السنة، الفيلم تصنيفه دراما إنسانية وتشويق ومغامرة. الفيلم بيحكي عن حبيبة اللي بتلاقي نفسها مسؤولة عن رعاية ابن أخوها نور بعد وفاة أبوه واختفاء أمه، ومن هنا بتبدأ رحلة صعبة في دول أوروبا وسط برد قاسي علشان تبحث عن أمه. وخلال الرحلة دي العلاقة ما بينها وما بين الطفل بتتغير، وبتكتشف معاني جديدة للأمومة والمسؤولية في تجربة إنسانية دافية قريبة من روح أفلام الكريسماس. الفيلم من إخراج رامي الجندي، ومن بطولة ريهام عبد الغفور ومحمد ممدوح وأسماء أبو اليزيد وهنادي مهنا ومصطفى أبو سريع والطفل آسر أحمد حمدي. ورقم 5 معانا هو فيلم طلقني، الفيلم تصنيفه كوميدي واجتماعي. القصة بتدور حوالين زوجين بيقرروا الانفصال عن بعض بعد مشاكل طويلة، والزوجة بتتحمل مسؤولية الأولاد لوحدها. ولكن بعد فترة الزوج بيتعرض لأزمة مالية كبيرة وبيكون مهدد بالسجن، فبيضطر إن هو يرجع لطليقته علشان تساعده يخرج من الأزمة دي. ومن هنا الظروف بتجبرهم إن هم يتعاونوا سوا تاني، وكمان بتظهر مواقف كوميدية بتخرج المشاعر القديمة اللي ما بينهم. الفيلم من إخراج خالد مرعي، ومن بطولة كريم محمود عبد العزيز ودينا الشربيني وحاتم صلاح ومحمود حافظ ودنيا سامي وياسمين رحمي. واضح ان انتم متجوزين وانا عملت لكم مشكله. لا حضرتك أنا مش متجوزاه ولا حاجة، ده الأكس بتاعي طليقي. يا اخبار حلو قوي. طيبه تاني لا، طيبه تاني لا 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 لا. بذمتك مش مكسوف على نفسك؟ مفيش حاجه اسمها مكسوف على نفسك، في مكسوف من نفسك ومكسوف على ذنبك. ورقم 6 معانا هو فيلم الست، الفيلم اللي تصنيفه سيرة ذاتية ودراما تاريخية وموسيقى. الفيلم بيحكي عن رحلة حياة كوكب الشرق أم كلثوم، وبنشوف طفولتها البسيطة في الريف لحد ما بقت أسطورة الغناء العربي. الفيلم بيكشف عن جوانب إنسانية خفية وصراعات شخصية وقصص حب، وكمان علاقتها برموز السياسة والفن، وكمان بيوضح إزاي صوتها شكل وجدان لأمة كاملة عبر الأجيال.
الفيلم من إخراج مروان حامد ومن بطولة منى زكي وطقم كبير جدا من الممثلين وضيوف الشرف داخل الفيلم. ورقم 7 معانا هو فيلم ولنا في الخيال حب. الفيلم تصنيفه دراما ورومانسي. القصة بتدور عن أستاذ جامعي انطوائي عايش لوحده حياة روتينية قاتلة. حياته بتتغير لما بيتدخل في علاقة عاطفية معقدة مع طالب وطالبة عنده، والمشاعر ما بينهم بتتلخبط والحدود ما بين الخيال والواقع بتضيع. الفيلم من إخراج سارة رزيق ومن بطولة أحمد السعداني وميان السيد وعمر رزيق. أول ما شفتها وقعت في حبها على طول. ورقم 8 وآخر فيلم معانا في القايمة هو فيلم السادة الأفاضل. الفيلم اللي تصنيفه كوميديا ودراما اجتماعية. الفيلم بيحكي عن عيلة أبو الفضل اللي حياتها بتتقلب بعد وفاة الأب، ومع الأحداث بتبدأ تظهر أسرار غريبة محدش كان يعرفها عنه، وكمان أبنائه بيتورطوا في أزمة كبيرة جدا لما بيظهر شخص غامض وبيطالبهم بفلوس أبوهم كان مديون فيها، ومن هنا بتبدأ سلسلة من المواقف الكوميدية العبثية الساخرة. الفيلم من إخراج كريم الشناوي ومن بطولة بيومي فؤاد ومحمد ممدوح وأشرف عبد الباقي ومحمد شاهين وطه الدسوقي ونهدي السباعي وهنادي مهنا وانتصار وعلي صبحي. حضرات السادة الأفاضل كل دول على البايظ، كل دول على البايظ، كل دول على البايظ. وبكده أكون وصلت لنهاية الفيديو، فلو وصلت معايا لحد هنا أحب أقولك ما تنساش تعمل لايك وتشترك معانا في القناة وتقول لنا إيه أكتر فيلم في القايمة عجبك، وسلام.